هاي هيدي الرسالة خاصة لبعض الجرب يلي بعدهم عاملين فيها مشايخ الانستغرام والمستشرفين. حقلكم شغلة وحدة لترتاحوا وأنا أرتاح، ولا أنا ما فرق معي انتو. Anyway، لما بلبس فستان، بلبس تنورة، بلبس شورت، بلبس بنطلون، بلبس كربينة، بلبس shoes، شو ما بلبس ما حدا له معي، شو بيتطلب مثلي رح أعطيه، وهاشتاج بكافي. Okay، بعدكم بتقولوا gay شيمل كذا، فشرتوا على قرونكم. Okay، لانه سبق ووضحت انه انا لاني محول ولا حاتحول وبعدني شاب. ليه؟ ديانتي ما بتسمح لي. Okay يا غجر يلي عاملين فيها مسلمين وبتقولوا لي روح تحول لانه بتحط make up، انتوا اي دين اي رب بتعبدوا؟ تفرجيكم انتوا غجر وناس ما بتفهم. لانه بالنهايه اذا متت حاتغسل واتكفن، فحارجع عند ربي مثل ما كنت. هاشتاج زحتوا. انت ذكر بس خو الملعون، مايع قواد ابو قرون، داير مثل الكلب الممحون، طز فيك شو ما تكون. هاشتاج انطم احسن.